يونس بيلعبها، سلام! يا هزت قلوب العراقيين، هذه هزت قلوب العراقيين يا يونس. بيلعبها وفي العارضة، كرة مباغتة بتعود للعراق، هذه السلام! الله همام، يا سلام! impossible، impossible، impossible! لا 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 لا، مش معقولة ابدا! كم عارضة وكم قايم وكم هجمة! يا الله، ارجع يا مخرج، عطني اياها يا مخرجنا. شو سويتوا يا العراقيين؟ شو سويتوا يا العراقيين؟ شوف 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 شوف، ارجع من بدايتها يا مخرجنا. شوف هني للعراق، عالية وعرضية، عدت ووصلت ويونس سدد وشالها وليد، ومرة ثانية همام طم.